النهارده هنجاوب على سؤال ناس كتير بتسأله: هل موبايل ايفون 8 بلس اللي نزل من اكتر من 7 سنين لسه ينفع نلعب عليه ببجي موبايل في 2025 ولا خلاص الجهاز ده راح عليه؟ هنشوف مع بعض تجربة كاملة من ناحية الاداء والسخونة والبطارية وحتى الاعدادات اللي اللعبة بتديها للجهاز، وفي الاخر هقول لك هل الجهاز لسه ينفع للجيمنج ولا لا. خليني اديك فكره سريعه عن الجهاز قبل ما نخش على التجربه. ايفون 8 بلس نزل سنه 2017 بمعالج ابل A11 بايونيك ومعاه 3 جيجا رام. وقتها كان اقوى معالج في السوق، لكن دلوقتي بعد 7 سنين الوضع مختلف طبعا. الشاشه 5.5 بوصه بدقه فول اتش دي ومعدل تحديث 60 هرتز فقط. البطاريه 2691 ملي امبير، معرفش ايه الرقم ده، ولكن تعتبر صغيره جدا بمقاييس النهارده. بما انه اخر تحديث رسمي نزل اي او اس 16 مش هيكمل معاك كتير في التحديثات الامنيه او دعم الالعاب. الاعدادات المتاحه: اول ما تفتح ببجي على ايفون 8 بلس هتلاقي ان اللعبه بتشتغل عادي، مفيش كراشات او مشاكل في التحميل. لكن اول ملاحظه هي الاعدادات اللي اللعبه بتديها لك. جرافيكس اقصى حاجه وهو اتش دي ار على الترا فريم ريت، يعني اتش دي ار 40 فريم، وكمان لو هتلعب سلسه وده يفضل فهيديك 60 فريم مستريح، بس مش زي الموبايلات اللي نازله دلوقتي اللي اغلبها بتدعم اتش دي ار 60 فريم. وده اول مؤشر ان الجهاز خلاص بقى محدود جدا مقارنه بالمنافسين. لما تدخل جيم فعلي في اول 10 دقائق من اللعبه، خصوصا لو انت ماشي في اماكن مفتوحه زي ارانجل او سان هوك، الاداء بيكون معقول. الفريمات ثابته من 50 لحد 55 فريم، والتحكم سلس، لكن بتحس الحركه مش ناعمه قوي بسبب الشاشه 60 هرتز. ده طبعا لو انت متعود انك تلعب على 90 او 120 هرتز. الفرق هنا هيكون واضح جدا. لما تبدا الفايت بقى، اول ما تخش في سكواد فايت وفي ضرب نار كتير وقنابل ودخان وانفجارات، الجهاز بيبدا يبان عليه ضغط. الماب بتنزل لحد 40 فريم وحتى 35 فريم على الاقل. ساعات بتحصل لحظه تهنيجه نص ثانيه كده، وده خطر جدا فايت لانك ممكن تموت وانت مش فاهم ايه اللي حصل. كمان في الاماكن المليانه تفاصيل زي بوشينكي او المطار بتحس ان اللعبه مش ثابته زي الاول، بتحس بتقطيعه خفيفه، وده بيأثر على متعه اللعب. بعد حوالي ربع ساعه لعب مستمر الجهاز بيسخن بشكل واضح جدا. السخونه دي مش مجرد حراره خفيفه، لا، الظهر نفسه بيبقى سخن لدرجه مزعجه. مع السخونه الاداء بيبدا ينهار، الفريمات بتنزل لحد 30 و35 فريم، والاستجابه طبعا بتقل، يعني الجهاز نفسه بيسحب من قوه المعالج عشان يحافظ على الحراره، وده بيخلي التجربه في النص الثاني من الجيم اصعب من الاول. نيجي بقى للنقطه المؤلمه: البطاريه زي ما قلت في الاول هي 2691 ملي امبير، ودي بطاريه صغيره جدا بمعايير اي موبايل حديث. لو البطاريه جديده هتقدر تلعب حوالي ساعه ونص او ساعتين متواصل ببجي قبل ما تحتاج تشحن. لكن تعال نكون واقعيين، معظم اجهزه ايفون 8 بلس المستعمله اللي في السوق ممكن دلوقتي تكون بطاريتها اصلا متدهوره، يعني ممكن تديك بالكاد ساعات، غير انك مع السخونه البطاريه بتنزل اسرع، يعني في جلسه لعب طويل لازم تبقى جنب الشاحن او معاك باور بانك، وده بيدمر فكره الجيمنج اصلا. الحاجه الايجابيه الوحيده في التجربه هي الصوت. الجهاز فيه سماعات ستيريو بصوت نقي وصوت عالي جدا، وده بيساعدك تحدد اتجاهات الاعداء في اللعب، ده طبعا لو مش تلعب بسماعه. اما الشاشه فهي فول اتش دي، الوانها كويسه، لكن حجمها 5.5 بوصه صغيره مقارنه بالموبايلات الكبيره دلوقتي، وده بيخلي الرؤيه في الخريطه اضيق شويه. دلوقتي بعد ما جربنا الجهاز ببجي ايفون 8 بلس، هل ينفع انك تلعب بيه ببجي في 2025؟ الاجابه ببساطه لا. ممكن تفتح اللعبة وتلعب، لكن هتلعب على فريمات قليلة ومش ثابت. الجهاز بيسخن بسرعة رهيبة، البطارية بتنزل بسرعة، يعني ممكن يعتبر جهاز احتياطي تلعب عليه لو معاك فعلا، لكن كجهاز اساسي للجيمنج هو خلاص راح عليه. لو عايز ايفون للعبة فكر في ايفون اكس ار او ايفون 11، ده على الاقل. اما لو هدفك الوحيد الجيمنج وبسعر قليل، موبايلات اندرويد زي البوكو اكس 7 برو والبوكو اكس 6 برو او ريدمي نوت 12 برو. وكمان هنا رشحت افضل 5 موبايلات فئه متوسطه بسعر يبدا من 8000 جنيه، ممكن تشغل لك ببجي على 60 و90 فريم باداء مستقر جدا. الفيديو هظهر لك في الاي لا هتظهر لك دلوقتي وفي اول كومنت مثبت. باختصار شديد، ايفون 8 بلس جهاز كويس للاستعمال العادي في 2025، لكن كلاعب ببجي لا، مش هتستمتع.